Good evening ladies and gentlemen. السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من فيلم ترند. وفي الفيديو ده هتكلم معاكم عن افضل 3 افلام اخرجها كريستوفر نولان، وكمان هكلمكم شوية عن احساسي بعد ما خلصت فرجة على افلام نولان كلها. فيلا بينا نبدأ موضوعنا. ورقم واحد بالنسبة لي لافضل اعمال نولان هو فيلم انسبشن. انسبشن بيتكلم عن قصة سارق بيسرق اسرار الشركة عن طريق استخدام تكنيك غريب، وهو مشاركته لاحلام ناس تانية، فيكون عنده القدرة على زرع افكار جوه دماغ البشر اللي بيشاركهم في احلامهم. ومهمته هنا انه يزرع فكرة جوه دماغ المدير التنفيذي للشركة، ولكن ده ما بيحصلش بالشكل المخطط ليه، لان قطب نفسه الشخص اللي بيقوم بالمهمة دي بتسيطر على دماغه افكار من ماضيه، واللي هي افكار وذكريات كارثية. وسيطرة الافكار دي على دماغه بتتسبب في حدوث كوارث تخص المشروع والمهمة الرسمية اللي المفروض يعملها. فكرة الفيلم في حد ذاتها فكرة خرافية، ولكن خليني اقول لكم ان في السينما المصرية عندنا مخرج سبق نولان في تنفيذ الفكرة دي، وهو المخرج الجميل جدا داوود عبد السيد في فيلم ارض الخوف. وانا هنا مش هتكلم عن فيلم ارض الخوف لان هجدوله في فيديو لوحده ونتكلم عنه باستفاضة، ولكن هركز معاكم اكتر عن فيلم انسبشن. اكتر حاجة بتشغل الانسان وتكوينه وبتتسبب في مصير حياته بالكامل هي الافكار. افكارنا ومعتقداتنا هي اللي بتشكلنا، وقرارات ومصير الانسان نفسه بتعتمد على فكره. فماذا لو حبيت تسيطر على انسان معين عن طريق انك تخش جوه دماغه وتسيطر على افكاره؟ ده اللي بيقدمه لنا نولان في فيلم انسبشن. بعد ما نولان انتهى من مشروع باتمان وذا دارك نايت، اشتغل على فيلم انسبشن علشان يقدم لنا فيلم ساينس فيكشن ولكنه فيلم خرافي، فيلم غريب تصل غرابته الى ان يكون فيلم واقعي نسبيا. وواقعيته هنا انك لو عايز تسيطر على انسان، سيطر على فكره، اقنعه بفكرة معينة جوه دماغك وازرعها جوه دماغه، ولما يحصل ده انت خلاص كده قدرت تخليه ينفذ اللي انت عايزه، مش اللي هو عايزه. انت خدت فكرة من دماغك وزرعتها في دماغه، وهو اللي اشتغل عليها مش انت، ولكن في الاساس هي فكرتك انت مش فكرته. كريستوفر نولان هنا بيلعب بعقلك بشكل مش طبيعي، وبيحكي القصة بشكل غير مرتب زمنيا يخلي دماغك حرفيا تلف، ولكن مع مرور الوقت بيتم تفسير الاحداث واحدة واحدة وعلى الهادي جدا، باسلوب سرد وحبكة حرفيا هتتكيف منها بشكل مش طبيعي، لدرجة ان الفيلم مش هيطلع من دماغك بسهولة. يمكن نولان يكون هنا اخد حبكة الفيلم من الفيلم الانمي بابريكا، ولكن وجه الشبه هينتهي معاك في نقطة حبكة الأحلام اللي بتغزو فكرك، مش أكتر من كده. ولكن يبدأ نولان ينقلك الفيلم في حتة تانية خالص. انسبشن هو فيلم ساي فاي، وفي أفلام الساي فاي أغلب صناعاتها بتعتمد على المؤثرات البصرية بشكل مش طبيعي وعلى السي جي اي، ولكن يجي ذكاء نولان هنا في إخراج أفلام الساي فاي، وهو بدل ما يستخدم المؤثرات ويعتمد عليها بشكل كبير، هيلعب بالزمن ويخلي الموضوع واقعي باستخدام بشري بقدرات واقعية بشرية، وفكرة غير معقدة، بل هي فكرة من الواقع، ولكن مش بالمعنى الحرفي للسيطرة على أفكار البشر، ولكنها ملموسة مصدقة وذكية جدا. والمؤثرات البصرية اللي استخدمها حقيقي مبهرة على المستوى البصري بشكل مش طبيعي. انسبشن هو فيلم من كتابة كريستوفر نولان ذات نفسه، وفي تصريحات عنه بيقول ان انسبشن هو فيلم شخصي لنولان بيحكي فيه عن تجربة شخصية. فالأفكار اللي بتدور حول القصة هي أفكار مش خيالية، هي أفكار واقعية كانت بتراوده وبيعاني منها هو شخصيا. وطبعا عشان مهما قلت وحكيت عن فيلم انسبشن مش هوفيه حقه، ولو عايز شرح وتفسير عن الفيلم ده هتلاقي مراجعات عنه للصبح، ولكن نصيحة مني، شوف الفيلم ده بنفسك واعكسه على أفكارك وخيالاتك الشخصية انت كمان، لأن فيلم انسبشن مش فيلم بوب كورن إطلاقا تتفرج عليه كده للتسلية، ولكن انسبشن هو فيلم لأصحاب العقول الناضجة والعقول المفكرة. انسبشن هيأثر عليك عقليا وجسديا، فهو من أفضل وأروع وأرقى التجارب السينمائية اللي ممكن تستمتع بيها في حياتك. وكمان اللي بيكمل ويخلي تجربة انسبشن تجربة خرافية هو الأداء التمثيلي العبقري لديكابريو. ليوناردو ديكابريو وهب روحه لشخصية قب هنا بشكل مش طبيعي، وأداؤه فيه على فكرة كان أفضل من أدائه في فيلم شاتر ايلاند لمارتن سكورسيزي. وأنا أقدر أقول هنا إن الشخصيتين قريبين من بعض، ولكن تقديمه لدور قب كان أكتر نضجا عن تقديمه لشخصية تيدي في شاتر ايلاند، وده ما يقللش إطلاقا من تجسيد ديكابريو لشخصية تيدي في فيلم شاتر ايلاند. وطبعا باقي الممثلين هنا كانوا مقدمين شخصيات متوازنة ومتماسكة. وطبعا بكل تأكيد هتستمتع بالتجربة السمعية في الأوريجينال سكور بتاعة الفيلم، لأن الموسيقى التصويرية هنا بتدخلك في الأجواء بشكل خرافي، مقطوعات موسيقية هادية وغير مشتتة للحوار، وهتعلق في ذهنك لفترات مش قليلة إطلاقا. فبكل تأكيد فيلم انسبشن من أعظم أفلام نولان ومن أعظم أفلام السينما الأجنبية في العموم. تاني أفضل أفلام نولان بالنسبة لي هو فيلم اوبنهايمر بكل تأكيد، وبكل البساطة اللي في الدنيا. الفيلم بيحكي عن الحياة الشخصية للعالم الفيزيائي جي روبرت اوبنهايمر، وعن اتهامه بالخيانة لأنه كان
كان بيشعر بالذنب وانه هو السبب في قتل مدن باكملها. King of the world would be the same. Two people laughed. Few people cried. Most people were silent. I remember the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita. Vishnu is trying to persuade the prince that he should do his duty, and to impress him, takes on his multi-armed form and says, "Now I become this, the destroyer of worlds." ولكن هيئة الاستماع الأمنية ما كانتش متفهمة للشعور اللي كان بيشعر بيه اوبنهايمر، فاتهموه هنا بالشيوعية والخيانة للوطن. فهتشوف في الفيلم ده صراع درامي ملحمي بيعتمد بنسبة كبيرة جدا على الحوار، فهتلاقي حوار ملحمي بأداءات تمثيلية من أقوى ما يكون، لأن اوبنهايمر مليان ممثلين تقال، كيليان مورفي وروبرت داوني جونيور ومات ديمون، وهتشوف ظهور لأينشتاين هنا واللي كان بيلعبه توم كونتي. وبالمناسبة توم كونتي ظهر مع نولان قبل كده في فيلم ذا دارك نايت رايسز في دور السجين. وطبعا هتشوف أداء خرافي من إيميلي بلونت. وانا الحقيقه مش محتاج اتكلم كتير عن فيلم اوبنهايمر واقعد اقنعك بانك تشوف الفيلم ده لو ما شفتهوش لغايه دلوقتي اصلا، لان الفيلم ده انت لو ما شفتهوش فايتك كتير فعليا، حقيقي فايتك كتير من عظمه الحكي والموسيقى التصويريه اللي عملت اجواء خرافيه للفيلم ده، وهتشوف مؤثرات بصريه ممتعه بشكل مش طبيعي. ده غير ان الفيلم ماده ثقافيه قويه جدا للي ما كانش يعرف حاجه عن القنبله الذريه وعن حياه ابو القنبله الذريه جي روبرت اوبنهايمر في فتره من اكتر الفترات ازدهارا لوجود العلماء. فهتلاقي تجسيد للعلماء هنا زي العالم الكيميائي وارد ايفانز والدكتور ألبرت أينشتاين، وكمان هتلاقي ظهور لشخصيات سياسية مهمة جدا وقتها زي وارن ماجنسون. فالفيلم ده محمل بالشخصيات المهمة اللي في التاريخ واللي ليها ثقل وسابت بصمة قوية جدا لا يمكن لأي شخص انه ينساها، لأنها غيرت العالم حرفيا وأثرت بشكل مش طبيعي في المستقبل سواء سياسيا أو علميا. اوبنهايمر بكل تأكيد من أفلامي المفضلة، ولو مش فاهم الفترة دي من الزمن تقدر تشوف مراجعة عندي فيها أهم النقاط اللي المفروض تعرفها عن اوبنهايمر قبل ما تشوف الفيلم. طبعا هسيب لكم لينك المراجعه دي في الديسكربشن بوكس. صحيح خلي بالكم لان اوبنهايمر فيلم سيره ذاتيه، فهتلاقي في النسخه الكامله اللي هي غالبا هتقع في ايدك علشان تشوفها هتلاقي فيها سرد للحياه الجنسيه لاوبنهايمر. فهو مش فيلم عائلي لو حبيت تشوفه مع عيلتك هتضطر تقصقص الجزء اللي فيه مشاهد جنسيه وترندر الفيلم من اول وجديد وبعدها تشوف الفيلم عادي مع العيله، بس غالبا مش هيقدم متعه عائليه لانه مش فيلم بوب كورن، هو فيلم تقيل علميا وسياسيا. دلوقتي هتكلم عن افضل ثالث فيلم ليا من افلام نولان، وده نقدر نقول عليه فيلم بوب كورن عادي مش محتاج تركيز ولا مرجعيه سابقه ليه علشان تفهمه، وهو فيلم ذا دارك نايت، افضل افلام الثلاثيه النولانيه بكل تاكيد. فيلم ذا دارك نايت قصته بتدور في خلال الفترة اللي عم فيها الفوضى والقتل من الجوكر، وأصبحت الفوضى والقتل والعبثية هي السمة الغالبة على مدينة جوثام اللي هي مدينة شيكاغو بس مسميينها جوثام في الكوميك بوك، وهي قصة كلها من وحي الخيال مقتبسة من الكوميك بوك ولا تمت للواقع بصلة. المهم إن باتمان الحارس الذي لا يهادن الشر من كهفه انطلق مثل بارق مر عبر الطريق نحو الحقيقة فلا مكان للسر. باتمان بكل الصفات الباتمانية دي بيقبل أعظم اختبار نفسي وجسدي علشان يعرفوا قد ايه عنده قدرة خارقة لمحاربة الظلم في المدينة. بس هو الحقيقة المتعة تحديدا في الفيلم ده مش متعة القصة نفسها، باتمان اتهرس افلام انمي وكرتون ولايف اكشن وقصته معروفة للجميع، ولكن طريقة نولان في سرد الاحداث والاداء التمثيلي من هيث ليدجر نقلوا الفيلم في حتة تانية خالص، متعة بصرية تشويقية من الاكشن والاثارة والغموض في غاية الجمال. والاكشن هنا الحقيقة كان افضل بكتير جدا من الاكشن اللي اتقدم في باتمان بيجنز، لان الحقيقه المشاهد القتاليه في باتمان بيجنز او الافلام السلسله كانت فيك وغير منطقيه ومش حنيكه مني. على فكره اي حد هيقدر يلاحظ الموضوع ده بشويه تركيز قد كده، لان باتمان لما كان بيشتبك مع مجموعه بيكون بيضرب في شخص والشخص التاني مستني الشخص ده يخلص ضرب علشان باتمان يخش يشتبك معاه هو كمان ويضرب الشخص اللي كان مستنيه. اللي هو فيه ايه يا عم نولان؟ ايه اللي بيحصل هنا؟ شد على رجالتك شويه يا اخي، مش كده؟ فكرني بالتمثيل المسرحي ان كل ممثل مستني ياخد المفتاح من الممثل اللي قبله علشان يبدأ يتكلم. زائد ان الاكشن في باتمان بيجنز كان كتير جدا لدرجة ان انا زهقت حرفيا وبقيت بجر التايم لاين علشان اخلص، وده حصل كمان في ذا دارك نايت رايسز. ولكن في فيلم ذا دارك نايت بس لا طبعا الموضوع مختلف تماما. هيث ليدجر بالرغم انه كان مبالغ فيه هو كمان ومبالغ في قدراته، ولكن هيث ليدجر دخل جوه شخصية كوميك بوك ملهاش مرجع حتى يتقمص منها الموضوع وما خرجش منها تاني.
كنت بتكلم مع واحد صاحبي عن الفيلم ده وقال لي حاجة عجبتني قوي. قال لي ان هيث ليدجر اتخلق علشان يعمل شخصية الجوكر ويموت، وهو فعلا مات بعد ما قدم الشخصية دي بوقت مش كبير. فطبعا هيث ليدجر من اعظم من قدموا شخصية الجوكر في التاريخ. وطبعا ما ينفعش اتكلم عن ثلاثية باتمان وما اتكلمش عن موسيقى هانز زيمر، لان هانز زيمر هو كمان اثر في العمل بالموسيقى التصويرية بتاعته بشكل مش طبيعي. فحقيقي برافو جدا لنولان ولكل واحد من الكاست اللي ساعدوا وساهموا في انتاج افلام بالعظمة دي. افلام اثرت في تاريخ السينما وهتفضل باقية ومؤثرة في كل الاجيال اللي جاية. هنا بكون اتكلمت عن افضل 3 افلام لكريستوفر نولان بالنسبة لي، ويبقى سؤال مهم جدا: هل نولان افضل مخرج بيعمل افلام؟ هقول لك لا، ولكن هو من افضل المخرجين اللي بيصنعوا افلام. والسؤال الاهم اللي دايما بطرحه لنفسي كصانع محتوى، ان انا شخصيا بيجيلي احساس دايما بعد ما بعمل فيديوهات وارجع اتفرج عليها مرة تانية واشوف الفيديوهات القوية اللي انا عملتها، بحس باحباط شديد وان اللي انا عملته ده هبل وان في اقوى من كده بكتير. فهل نولان من وجهة نظر نفسه بيحس بالاحاسيس دي؟ هقول لك بكل تأكيد مليون في المية بيحس بالاحاسيس دي، لان اي فيلم ميكر مش بيحس بالاحساس ده مش هيقدم حاجة افضل من اللي فاتت. هيتبع اكتر اسلوب استخدامه جايب مع الناس وهيكمل عليه باقي مسيرته الفنية. ولكن نولان لا، فولوين غير مومنتو غير ذا برستيج غير انسبشن غير تينت غير الثلاثية نفسها حتى مختلفة عن بعضها، وتقدر تشوف كل فيلم فيهم على حدة. والحقيقة ان في افلام قلشت من نولان واكيد هو مدرك لده، لاننا بنشوفه بيتحسن في كل فيلم عن التاني. وبس كده، دي قائمة من سلسلة فيديوهات لسه بقترح لها اسم الحقيقة، بس غالبا هسميها 3 افلام في التمام. ليه 3 افلام؟ لان الحقيقة عدد قليل من الافلام، 3 افلام ده عدد قليل مش هيتعبني ويكون مرهق ليا زي لو عملت توب 10 مثلا. واتمنى طبعا انكم تكونوا استمتعتوا بالفيديو ده، فلو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، لان ده بيساعدني في تقديم النوع ده من المحتوى. وبكل تأكيد ما تنسوش تدعوا لاخواتنا في فلسطين، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.